السلام خوتي خواتاتي، عافاكم بغيتكم تبارطاجيو كلكم هذا الفيديو هذا. البارح كنا شادين الطريق غادي لبلجيكا، هاد جوج الكيران في l'autoroute جالسين معاندين، عرفتي راه بلوكاو الطريق واحد ال blocage، يعني راه خطير بصراحة هادشي اللي داروا وما بغاوش يحيدوا كاع نهائيا. كيف ما كتشوفوا الطريق فيها غير جوج ديال les voies، عرفتي راه واحد ال blocage وقع وهما غاديين معاندين بيناتهم. بغيتكم عافاكم كلكم تبارطاجيو هذا الفيديو هذا باش يوصل للناس اللي مكلفة بهاد الامور هذه وهاد الشيافر اللي سايقين وواخدين حياة الناس بالخطر، ياخذوا حقهم من العقوبة لانهم كيتلاعبوا بحياة عباد الله. وشكرا لكم الاخوان والاخوات ونهاركم مبروك.